مريم الخالدي، خل نفرض انا مليونير، اجي اخذك انتي بهاي وضعيتك؟ شبيه؟ شني سودنيت؟ طق عندي فيوز؟ تخبلت؟ يعني كثرة المال والجاه والعرف والصيت والسمعة الحلوة والطيبة، اجي اتلف سمعتي واروح ثروتي بيك انت هيك؟ شبيه؟ مجنون؟ هسه انا خليت جاي نفترض، واقول لك انا نفترض فرضا خليت الدنيا كلها وبنات البيوت والشريفات والعفيفات الما طالع اظفر من اظفرهن، عفتهن كلهن وجيت اتجهت لك عزيزتي. اذا الشخص اللي يجي لك انت بهاي صورتك، ترى ما يجي لك على سمعتك، لان انت ما عندك سمعه، ماكو بنت هيك عندها سمعه حلوة. هاي اولا. اذا يجي لك موضوع غريزة لا اكثر، خذيها مني، ياخذ حاجته، يسد غريزته. شلون الاكلة؟ كله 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 هاي الاكلة طيبه، شبع، بالاخير وصل بانه خلاص يريد يجرب غير اكله، يتركك وفي مال. لا عيني، سلم لي. فلا عبالك عندك عقلية وتقولين الا ملياردير، هذا طلبك الخاص، ما حد يعرضك عليه، تمام؟ بس ما تقولين والله ملياردير يجي ياخذك مثلا على صيتك، على القبول اللي عندك بالسمعه، شنو ياخذك على شنو مثلا؟ انت كلك كلك شبيه بالملاهي، مع احترامي لك، لا تزعلين، بس انت هسه هذا الموضوع شنو يعني لك؟ سلم لي.